أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الطارق المكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. والسماء सीन को लंबा माँ को लंबा करो ना. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. ما الطارق. ما الطارق. النجم الثاقب. फिर पढ़े इस आयत को फिर पढ़े. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. ऊंचा पढ़े आवाज नहीं आ रही है. आगे. هل فلينظر الإنسان مما خلق. ऊंचा पढ़े. خلق من ماء دافع. ماء دافق. ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. والترائب रॉ को लंबा करो. चार ठीक पढ़ो. والترائب. ठीक. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. قوة ولا ناصر. قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. फिर पढ़े. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. ठीक है.